من الأشخاص اللي ما كنت أعرف الشهيد الرئيس رينيه معوض، بس كنت أعرفه من خلال الوالد. وبعرف إنه كان لبنان عايش مرحلة حرب، وكان مثل الخلاص للبنانيين هو اتفاق الطائف. وكان أول رئيس هو الرئيس رينيه معوض، وكان اللبنانيين عم بيطلعوا على انه الحرب ونهاية الحرب الأهلية اللي صارت هي رئيس رينيه معوض هو الأمل بأنه يخوض لبنان من حالة الحرب اللي كانت موجود فيها إلى بر الأمان والسلام. ولكن اللي اغتالوا الرئيس معوض حاولوا يغتالوا الطائف، وحاولوا يغتالوا استقلال لبنان، وحاولوا يغتالوا الأمل من لبنان يعني للبنانيين. وكل هالمحاولات من 20 سنة لليوم دائما كانت تبوء بالفشل، لأنه الشعب اللبناني يمكن إذا نلاحظ عليه شعب عنيد، شعب يعني عنده قوة تحمل وعنده إرادة للعيش، وإرادة الحرية والاستقلال والسيادة بشكل كبير كتير، وما مستعد الشعب اللبناني أنه يتخلى عن هالإرادة. فمن هالمنطلق صحيح أنه حاولوا ونجحوا باغتيال الجسد، إن كان بالرئيس معوض ولا إن كان بالشهيد الله يرحمه الوالد، ولكن باقوا بالفشل بأنه حاولوا يغتالوا الطائف ولا حاولوا يغتالوا إرادة اللبنانيين. مهما حاولوا بمحاولة اغتيال لبنان ومحاولة اغتيال الطائف فيهم يحاولوا، بس أنا بأكد لك أنه مهما حاولوا حيفشلوا. الحقيقة دايما هي مطلب الناس، وخاصة يوم اغتيال الوالد الله يرحمه نزلت الناس وتظاهرت وطالبت بالحقيقة، وطالبنا من المحكمة الدولية، والمحكمة الدولية الحمد لله أنجزناها. اللي اغتال رفيق الحريري، واللي اغتال الرئيس رينيه معوض، واللي اغتال كل سائر الشهداء كانوا عم يغتالوا لبنان بغض النظر مين هن، ولكن الهدف كان واحد. الهدف كان لبنان، الهدف كان سيادة لبنان، استقلال لبنان، حرية لبنان، اللبنانيين، العلم اللبناني. هذا كانت الأهداف. وإن شاء الله المحكمة الدولية بتسير قدما بعملها، وبنكتشف بالآخر الحقيقة اللي هي الحقيقة اللي بتريح ضمائر يمكن نحن كعائلاته لعائلات الشهداء، ولكن أيضا ضمائر اللبنانيين. نحن ما وصلنا لثورة الأرز إلا لأنه صار في تراكمات وإجحاف بحق اللبنانيين، واللي أدى إلى ثورة الأرز، الانفجار اللي شفناه يعني في حاجز خوف انكسر، ولكن هذا الحاجز الخوف حتى ينكسر بده يبلش ينشعر، بده يبلش يعني مثل واحد في حيط كبير أو في سور كبير، وبدك تكسري له هالسور لحتى تروح على المحل للجهة الثانية. وهيدا السور ما بينكسر إلا بأنه يكون في يعني عدة ضربات أليمة بالنسبة للشعب اللبناني اللي أدت إلى انهيار هيدا السور، وهيدا هو الجدار الخوف اللي كان عند اللبنانيين. فأكيد الرئيس معوض كان يعني شعر كبير بهالجدار الخوف اللي أدى كمان بمرحلة 2005 إلى انهيار هذا الجدار باختيار الشهيد رفيق الحريري وانطلاقة ثورة الأرز. نحن اليوم بصدد أنه نحن نطبق الطائف ونستكمل هالمسيرة اللي بلشها الرئيس رينيه معوض
واللي كان فيها الشهيد رفيق الحريري، واللي نحن عم نستكملها إن شاء الله بأنه هذا الاتفاق اللي أجمع اللبنانيين عليه لحتى نقدر نوصل لمعادلة اللي هي بتريح كل اللبنانيين بحكم لبنان. فنحن أنا بقول بهالمرحلة نحن بمرحلة التطبيق استكمال تطبيق الطائف. نحن لازم نوصل ليوم نشوف كل أراضينا مستقلة، والشهادة اللي دفعوا أبائنا دمائهم وأرواحهم عشاننا، عشان أولادنا، عشان مستقبلنا، نحن لازم نكون جديرين بأنه نحافظ عليه. لذلك هالمسيرة اللي تركوا لنا إياها أبائنا هي مسيرة الاستقلال والسيادة والحرية، مسيرة يجب أن نناضل عشانها لحتى لبنان يضل حر ومستقل بإذن الله.